هلا والله، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم بخير وصحة وسلامة. طبعا شقد يعني مسافرة وشايفة برد، بس مستحيل مثل برد العراق. برد العراق من يطب يحلف عليك يمين، يعني اذا ما يمرضك ما يطلع وانت سليم، مستحيل. ليش؟ شنو سببها؟ يعني هسه فلاونزا بالعظم، فلاونزا بالدماغ، والبلاعين مطبقة، والخشم يخرخر، والوضع كله متخرخر. ليش؟ شو سببه؟ تصعد بالسيارة، التدفئة تنزل باردة جوا ثلج، انه ما تدري شو تسوي بحياتك. شغل تدفئة تنزل تتمرض، تصعد نوبة. بس باع لابسة، يعني كل هاللبس هذا واتمرض، يعني ليش؟ بس انا اقول لكم والله البارحة لعب علينا.